ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وانتوا بتشوفوا الفيديو ده. وحشتوني جدا جدا قد الدنيا دي كلها. طبعا يا جماعة انا كنت قاعدة بقلب في القناة، لقيت ان اكتر عدد الناس بيتابعوني هم السوريين، فانا استغربت ازاي السوريين بيتابعوني وولاد بلدي مصريين مش بيتابعوني. لقيت ان اول حاجة السوريين، بعد كده مصريين، بعد كده السعوديين، واخر حاجة خالص العراقيين. فقلت بقى بما ان السوريين اكتر بلد بيتابعني، فاعمل فيديو فريد من نوعه كده يبسط السوريين منا. فقلت طبعا اكيد هعمل الفيديو وهو ان انا هتكلم عراقي يوم كامل. فقبل ما نبدا الفيديو متنسوش تحطوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، ويلا بينا نبدا الفيديو. okay هسه راح اتكلم عراقي. what هذا هنتكس ولا شنو؟ ما ادري صراحة، بس طبعا هسه ما ادري. هسه بحط skin. okay skin حلو هيك لابق، okay يكون حلو هيك. خلينا نخش على ال shops. ايش ذا؟ والله مو ابدا، مو حلو ابدا ابدا. okay خلينا نروح ال classic shirt. okay ندور هيك shirt حلو. okay wow هذا مبين. اوه كخة بخمسة Robux. okay هسه بعدل في لون بشرتي عشان اقدر اسوي اشياء وكذا. okay واحط هون هيك. okay هون في هسه الشعر، تشوف شعر اي شعر بدنا اياه بناخده. هذا مو كتير حلو صراحة، هذا كتير حلو صراحة بس ما ابغاه. شوفوا يا جماعة هذا أول شعر بشتريه، دقيقة، هذا أول شعر بشتريه لما بشعر، أول شعر. وهذا كمان ثلاث أشياء بدي بخاطري مرة أشتريهم، مرة بخاطري. هذا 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 وهذا وهذا مرة بخاطري أشتريهم مرة. وهذا كمان والله برضو بخاطري. وبدي كمان شعر أسود وبني، لا بدي شعر بني كمان. صراحة هذول الثلاثة اللي ورجيتكم إياه مرة بخاطري، وهذا كمان بخاطري. هذا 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 دقيقة أورجيكم إياه. هيدا البني مرة بخاطري أشتري، اللي منه بني مرة بخاطري، مرة مرة. okay ما بعتقد إني في أشياء تانية عشان أشتريها. نيون، خلينا نشوف النيون. ما في شعر حلو نيو صح؟ ما أعتقد، ما بعتقد إن في أشياء حلوة نيوز. خلينا نخش على ال face. face حبيبي، face face. الو يلا جيب لي فيسات هنتوكس. ليش هيك يا جماعة؟ اكتبوا لي تحت بالتعليقات إذا أنا غلطت في كلمة سورية، صححوا لي إياها بالكومنتات، لا تتنمروا كذا، صححوا لي إياها. بالنهاية أنا مو مولودة بسوريا، بسوريا بسوريا، أنا مو مولودة بالنهاية بسوريا. okay وبدنا يا جماعة دعواتكم لإخواتنا بسوريا وإخواتنا بتركيا بسبب الزلزال اللي حصل. yep أدري متأخر اللي قلته، بس yep صار ما في القصة، صار زلزال ومدري وشو، دمر مباني كثيرة. اوه شو هذا؟ باربي. ما بدي، ما بدي باربي. okay بدي هيك شي حلو. والله هذا مثل هذا والله والله cute. هذا بنطلون رورو، لا هذا بنطلون عسل صح، مو رورو، عسل، بنطلون عسل. okay هذا البنطلون كتير بدي بخاطري اشتري، بخاطري اشتري لما اشحن. اول شي بشتري لما اشحن، في شو اسمه، شو الشي اللي تعكس في البناطيل هذا، والله بخاطري. وكمان هذا بخاطري، وهذا كمان حق اخت رورو وعسل. okay برضو بخاطري، هذا حقين توكس برضو، بس ما بدي اشتري. تعالوا يا جماعة اوريكم، والله اعطيكم جولة ايش الاشياء اللي بدي اشتريها. هذا بدي اشتري برضو، ايش كمان بدي اشتري؟ شي كمان، هذا حق دورة بس ما بدي اشتري. اوريكم الاشياء اللي بدي اشتريها بخاطر المشحة. okay ما في اشي والله، والله كان في كثير كثير، كان في اشياء وخاطر اشتريها لما اشحن كثير، فوق ما تتخيلوا كثير اشياء كان ودي بخاطري. هذا حق باربي في فيلم ترايون. Oh Oh my God يا جماعة، والله انه فخم، والله انه فخم. هذا حق باربي، اللي ما يعرف باربي طبعا مين ما يعرف باربي؟ يعني اكيد كلنا كان عندنا باربي واحنا صغار، كلنا. ما في حتى الاولاد والله كان عندهم باربي هم صغار بعتقد، صح؟ كلنا كان عندنا باربيات، كينات كمان، بس انا ما جالي كين، انا ما جالي كين. جت لي سكيبر وجت لي ستيسي، بس ما جت لي، لا جت لي سكيبر وباربي وتشيلسي، بس ما جت لي ستيسي. okay اذا بدكم اورجيكم اياها بفيديو بس بورجيكم اياها، بس وصل هذا الفيديو 30 like. okay هسه يا جماعة اتكلم، احكي sorry، احكي sorry، ولا هذا عراقي ولا سعودي ولا وشو؟ اخواننا السعوديين اكتبوا لنا بالتعليقات. اوه هذا كمان بخاطري والله اشتريه بالله. هذا هذول، هذا وهذا برضو. اقسم بالله يا جماعة اني تزق زق، دي كلمة سورية صح؟ وهذا كمان مرة مرة بخاطري اشتريه برضو لما اشحن. فما بدري يا جماعة ليش اقول لكم كذا، بس ابغى اوريكم ذوقي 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 ذوقي. okay راح اولى بالمصري ذوقي في اللبس، بدي اوريكم ذوقي في اللبس. okay شو كمان بدي؟ ما بدي شي كمان والله، والله كثير كثير بدي اشياء. وين راحوا؟ وين راحوا؟ لما اوريكم على الكاميرا ما بيروحوا على طول هيك. وهذا هذا كمان كان من جوات خاطري، بودي بخاطري بخاطري اشتري. okay يا جماعة خلينا ن save في هذا ال skin، ب save لانه كتير حلو صراحة. شوفوا skin النهائي مرة فخم. okay هسا بلعب الباركور. يا الله ليش هيك هو؟ ليش ليش؟ والله العظيم مرة عجبتني، والله عجبني مرة ال skin صراحة فخم. okay بس كيف بدي العب يعني؟ شوفوا كمان هيدا القرف قرف. okay هيدا لك ولي اطلعي انتي غبية. sorry، انتي صح اسمها غبية على فكرة. طب انا هون ومسكالك حقة هذا، اطلعي يلا. والله اني يا جماعة احس والله الاوقات انه نوبات، يعني مو نوبات، احسهم اوقات غبية. okay بنكتب هون عرب عشان نتكلم سوري معاهم. عرب، عرب. تعي يعني هذا رد يا جماعة. طيب شوفوا اذا ضغطتوا هون ال shop بيجيكم اشياء كثير مرة، بس انا كلهم ب Robux. شوفوا okay ما ادري مين حطها، بس okay. اوه في احد حط لي اياها. okay والله وقعت. اوف يا ربي، ما ادري ايش ذا والله ربي. okay ما ادري ايش ذا صراحة، كيف والله شكل اللي من هناك بيدوز برضو الي. okay هسه انا دوست لها مثل ما هي داست لي، هسه هي بدها تدوس لي. okay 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 هسه كيف بدنا؟ وين كيف نطت؟ اوه okay okay كيف بوصل الحين؟ كيف بوصل؟ ايفا ايفا اسمها شو اسمها؟ ايفا. ميرسي ايفا، هي بتنط وانا اجيب. okay هسه لل next game. دقيقة wait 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 دقيقة. صح والله كنت ادريني بسقط. okay يا جماعة كمل الفيديو للنهاية. okay كمل الفيديو للنهاية. ادري الفيديو زق بس yep. طبعا انا هسه ماكو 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 هذه كلمة عراقية. press button. وش اللي press button؟ وش ذي؟ وش اللي press button؟ حبيبتي ميرسي مرة والله، ميرسي، اجتهادك مرة حلو. okay الحين بدي ادخل. okay okay يا جماعة في الخير. okay مو راضي، مو راضي. press button. ساعتها على نفس الكلمة. خير في هون عرب؟ ما في، ما في غير ثلاثة، ما أنا منهم يا جماعة. تخيلوا. وين إيفا؟ إيفا تعي، إيفا، إيفا، إيفا مو هون صح؟ إيفا تعي، إيفا يلا. شو وقع؟ إيفا بدي أمر، إيفا، إيفا، إيفا بدي أمر يا إيفا. okay في حد دخل. yay إيفا جت. okay دحين هيك دقيقة دقيقة بقى. إيفا تعي تعي، إيفا تعي، أنا بقفل عليك. يا الله شو هيدا؟ إيفا نطت وأنا لا، إيفا جت وأنا لا. كيف إيفا جت وأنا لا؟ okay okay أسفة يا جماعة والله. والله إن إيفا عندها شكلها، والله عندها. يا الله كنت باجي، كنت باجي، كنت باجي يا الله. بنت، أنا ما دقيت حد. It's a girl. Yep, it's girl. I'm a girl. تعي. ايوه والله شكلها استغنت عني، بس هو كيف اصلا؟ تعي ايفا، بدي اياكي، بدي اياكي ايفا، ايفا، ايفا شكلها متخلفة وجت طلعت. والله انها لو طلعت، اوف طلعت والله. ايفا شكلها مو مرة يعني كفلة. ايفا مو ايفا مو شحن، وانا كمان مو شحن يا جماعة، ترى والله اني ما اتنمر، انا كمان مو شحن، بس انا حاطة skin سيلا. ايفا استسلمت. okay ايفا استسلمت لي وقالت لي اطلعي. okay ايش يسوي يعني؟ ايش يسوي هذا مدري شو، شو يسوي؟ ايفا طلعت. والله ان ايفا كفو، كفو عليك، كفو. هذه كلمة سعودية ما يصير اقولها صح؟ او عادي. ايفا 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 لا تنسي اختك يا ايفا، ايفا. okay والله بديش دراما، بديش دراما، انا ما بديش دراما. مثل عمر بديش دراما، ويسوي هو ام الدراما، وهو ما بده دراما، هو ام الدراما. okay okay وين وين اللي كانوا هون يا ايفا؟ ايفا سألتني ايفا وش تقول؟ 4 4، تعي تعي، 4 4 تعي. وش تقول ذي؟ صح يا جماعة يعني هيك مرة كيف يا وش هذا السهم؟ كيف بدي انط؟ كيف؟ okay شكل ايفا بدها مساعدة. ايفا وين راحت؟ ايفا والله شكلها خرجت من ام ال game. yep ايفا خرجت من ام ال game. okay ايفا شكلها راحت هني. وين ايفا؟ okay وين ايفا؟ okay هون يا ما عدت. صح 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 صح. وين اللي كانوا هني؟ okay يا جماعة بصراحة ال map كثير كثير مو بحلو، ف مو حلو صراحة، ما عجبني ال map. so هذه بتكون نهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبكم. okay هسه بقول المقدمة بقى، احكي المقدمة بالمصري. okay يا جماعة بس كده ده بيكون نهاية الفيديو، اتمنى يكون wow يا جماعة شفتوا فرق صوتي من السوري والمصري؟ يعني اول ما قلت صراحة يعني ممكن كنت فاكرة ان الناس بتكذب بتقول ان انت لما تتكلمي مثلا لغة تانية وترجعي تتكلمي لغتك مش صوتك هيتغير. okay بس ده يكون فيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم، بحبكم جدا جدا، ومع السلامة، bye bye.